أنشد أمامكم هذا الشعر يبين عن أحوال الشبان والطلاب يستخدمون المسكرات والمخدرات للشاعر أحمد سادات المدني. بحره الرجز، أوزانه مستفعل مستفعل مستفعل. تبكي السماء هل لكم من عاهدي قد أمطرت من سحبها كالأرمدي كادت أراضي نفسها في مشكلي لا تجعل العيش حياة الفاسدي في هذه الدنيا لكل دهشة لا تنخدع لا تقرب للمشهد يا أصدقائي لا حياة اعرف حشاك يدنئ احذر على الكحول يا مقيدي افهم صحابي ليس ادمان الكحول قف يا اخي تدمير طول الامد قولي مع الأولاد عمر لين احفظ تلاميذي حداع قيدي القلب مثل الماء في مقلاتنا إنا ندرب العقول استحبدي والنصح مني للنجاة راغبا أمر مخيف حولنا كم زائد هذا الكحول والخمور كلها قد يفسد الجسم بداء حقق دفاعا أنت تحمي وافيا والانتظار كل يوم جيد فكر أناسي الكحول مغرق ابقي بعيدا عن جناح خالد فاخرا بالجسم كيف فاخرا والحتف أدنى والقبور سرمدي يا حارس البلدان كب الظالما خذ كل ظلام العبيد للغدي يا ربنا نرجو سلام عيشنا احفظ تلاميذي وكل بلدي.